السلام عليكم. شكون كيفي اليوم اللي دارت طاجين الزيتون؟ يعني ماشي درته جواز، ماشي تاع بطاطا مقلية ولا بطاطا في ال four، ولا درت غير طرف دجاج، شوية زيتون وشوية زروديه وبطاطا وبصل وطوماطيس، وهذا هو الخبز اللي درته معاكم. هوالا شوفوا كي خرج ما شاء الله. هاي لا، والوصفه راها في القناة، اللي حبت ديرها ننصحكم بها. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، ديروه. هذا ما عارفين باللي le pain complet صحي ومفيد للصحة، وحنا ماذا بينا مرة على مرة هكذا نعجنوا، نفرحوا العائلة ونفرحوا اللي عندها الوليدات، فرح الوليدات. هذا هو، وميرسي على التفاهم تاعكم واللي راكم بارطاجيو معايا وراكم تشوفوا في القناة. ماذا بيا تزيدوا ديروا j'aime وتشاركوا مع الحباب تاعكم ان شاء الله يا ربي. ميرسي. وبغيت نشارك معكم العشاء تاع اليوم، هذا هو، نعطيكم فكرة. اللي هرب لها العشاء غير طريف تاع الدجاج، وانتي درتي عشاء ما شاء الله. تبقاو على خير، شهيتكم في الجنة وشهيه طيبة، وتبقاو على خير، بسلامه.